السلام عليكم البنات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ على خير، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، احوالكم طيبة بحال ديما. مرحبا بكم معايا اليوم ان شاء الله في هذا الفيديو هذا. المهم غير من الكوزينة غادي تعرفوا انا مازال عند خالتي نعيمه. اليوم هذا العواشر، عيد ذكرى المولد النبوي الشريف. كنقول لكم بعدا عواشر مبروكه بالصحة والسلامة وطول العمر، وباش ما تمنيتو باش ما بغيتو ان شاء الله يا ربي. وصافي المهم خليكم معايا ان شاء الله في هذا ال vlog هذا باذن الله. داكشي خفيف ظريف، نوريكم اشنو درنا. راه فقنا الصباح، المهم واخا فقنا البارح سهرنا بزاف وما فقناش بكري. ودابا نوريكم اش نقول لكم الروتين عند خالتي نعيمه كيفاش كيدوز. المهم بعدا اول حاجة البنات سميتو الطويجن ديال المقفول، ياك خالتي نعيمه؟ اليوم المقفول ها هو، بلاتي نوريه لكم. اي سخونة خالتي نعيمه، صافي هزيه بهذاك، هزي ليا غير سميتو المقفول. déjà راه كنت وريته لكم عند خالتي نعيمه، ودابا هو دارتو لنا. بقات مسكينه الصباح كل واحد شنو غتاكلوا، شنو غنديروا للغدا، شنو هذا. قلت انا اللي كان، انا قلت لها انا شوتي في العدس بالحار. كل واحد شنو تيقول لها. الله الله الله، شوفوا لي الطويجن تبارك الله ما شاء الله غزال. هو غادي دابا كيطيب عاطي. بعدا فاش كنتي كتنصبي وحنا مازال كنفطروا، والله الا كنا ما فقناش بكري، جلسنا على طبله الفطور وهضرنا وجمعنا اي ما صورت لكمش والله. الا مسكينه دغيا دخلت الكوزينة نصبات وهي تعطي الريحة ديالو غزال. دابا غتخليها كنت تيطيب ويتعسل ان شاء الله باذن الله. وصافي حنا في الكوزينة كنقضيو شي شوية الحداقه الشبيكه كلشي. دابا غنمشيو عند سكينة خالتي نعيمه نشوفها شنو غادي دير، شنو كدير. ايوا هنايا معنا سكينة الحاضرة لاله فخيته الفختي الفختي ضروري نبقى، ضروري نبقى، ما كاينش. وسكينة مسكينه كدوز على الدار، شوفوا تبارك الله كي ردات الدار كتشعل ما شاء الله. باقي كوزينه محمد الكوزينة حنايا الاخرانية تنساليو منها. علاش لا غير نشوف، ماشي مشكل، ماشي مشكل. شتي شوف مازال الدنيا هذا، قلت لها زعما خلي حيت انا الجليش كيتكرفص. ايوا انت دوزت عطيتي ريحه البارح وضروري كل نهار. واحد الطريقة زوينة للمتابعين تيستافدوا منها، انا كنديرها قبل ما كنشوف الدار كنمشي حاشاكم اعزكم الله المرحات، المرحات كندير فيها التيلو جافيل وكنخليها بحال كترقد اي ميكروب كان شي شوية كيتحيد، ما كتبقى لا ميكروب لا حتى شي حاجة. ونلقاو راه ضروري ما حتى دار المغرب، حتى دار المغربية تبارك الله حادقات وما شاء الله عليهم والله. صافي دابا هي تدوز مسكينه على الحمام ودوز عليها هنايا، واخا غير الكوزينة غترجع لها ولكن ضروري حنا خصنا نبقى اللي نقي بزاف موسوس ما يجلش. وخالتي نعيمه نصيحة للبنات الزليج الابيض حتى واحد ما يديرو في الدار، لا اللي بغى العذاب يدير الزليج الابيض فعلا. والله الا انا كنقولها لهم، كنقول لهم عندي في الدار العذاب الاليم، ها هو الصح والمتاع هو la musique. انت الشي كيرجعنا كيبري المراية كيبري، وخصوصا هاد la musique هذا القديم، خصوصا هذا والله العظيم الا واعر. اما الجليج راه العذاب الاليم. وخالتي نعيمه راه مخدمه مسكينه حتى هي هذه الماكينة، راه هي الشيء الماكينة راه هي خدامه. المهم راكم عارفين الشقة وداك الشيء راكم عارفين اللي كاين، وخليكم معنا. الله على الطويجن. ها انتم البنات جمع السلوغزال اللي كتوحم تسمح لينا سكينة المساند الرسمي ديال المحمات مساكن مساكنه ولا الفيسه مسكينه تسمح لينا والله. شليضه جا غزال، عرفتي تعاوننا سالينا الشغل الدار تنقات، خالتي نعيمه تكلفت بالكوزينه مسكينه ونشرت الحوايج والله العظيم. حتى الحاجة تبارك الله عليها، تبارك الله عليها، الله يحفظك الله يحفظك ليا حبيبه ديالي. ودرنا les cupcakes عاودناهم مرة واحدة اخرى، ما كنملوش منهم. من داعي انني نصور لكم راه هذاك الشيء les cupcakes اللي وريتكم راه هما هذوك عاودناهم مرة اخرى، غير حنا درنا فيهم واحد شوية الشوكولا لداخل صافي. هذا الشيء اللي كاين. المهم البنات جيت من عند خالتي نعيمه، غنسد معكم ان شاء الله ال vlog هنا عندي في الدار. جيت نشارك معكم واحد l'astuce زويون بزاف، الناس كاملة تقريبا راه عارفاه، ولكن الناس اللي باقي ما عرفاتوش ولا باقي ما استعملاتوش ولا ما شافتوش كيفاش كيتستعمل او كيفاش كيتخدم وكيفاش كتكون النتيجة، انا اليوم جيت نشارك معكم. هذه واحد الثليجه صغيرة البنات كما كتشوفوا، ها هي غير ثليجه صغيرة شوية البنات. من هنا بدات كتصدى شتو، و surtout من القدام تصدات واحد، بدات كتبورا شي شوية و en même temps صافي راكم عارفين الحاجة ملي كتبدا كيضربها شوية ديال الصداع وهذا. شنو كيفاش كنفكروا اننا نديوها نضربوها بالصباغه وهذا. وقول دابا علاش اللي كاين بديل الصباغه ديال الثلاج وداكشي، علاش اللي ما نستعملوش اللي هو بلاتي هذا ال papier هذا. ها هو البنات، هذا هو ال papier ديال الثليجه، راهي ثليجه صغيرة كما كتشوفوا. شفتوا، شديتها البنات، خديت هذا ال papier هذا، انا déjà بديت كنغلف فيها. ها انا غلفت لها القدام ديالها من هنا حتى لتحت، شوفوا كي جا، وغنوريكم الجانب. دابا هذا القدام، الجانب الثاني راه وريت لكم باقي عريان، والجانب الاخر غنوريه لكم. وهذا هو الجانب الاخر، ها هو كما كتشوفوا. انا déjà درت فيه النص، ها هو النص ديالو، ها انا غلفته، وبقات ليا هاد la partie هادي، ها هي النص، لان نتوما كتمشيو على حسب ال papier، كتبداو كتقطعوا وكديروا المسافة ولا المساحة، تغلفوا المساحة اللي نتوما بغيتو بشوية بشوية. انا راني ما كاينش اللي يعاونني بحال ديما، راكم عارفين. وصافي، وانا كنغلف هادشي راسي. التليلجه هي هادي، هي صغيرة ومحدقه، وقلت انا علاش اللي والله البنات شوفوا البلاصة اللي شي شوية مكوله هي هاد القداميه. مع الاسف الصراحة الله ما كنتش غنسجل لكم حتى لاخر لحظة، وانا نقول علاش اللي ما نشاركش مع البنات هاد l'astuce هذا، باش حتى هما الا عندهم شي حاجة في الدار ما يغلفوا، يعرفوا كيفاش يديروا يغلفوها، و en même temps هذا يشوفوا النتيجة مور ان ملي كتغلف كيفاش كتولي. انا خديت هاد la couleur هادي وهاد les motifs على حسب الصباغه اللي عندي في الدار، خديته على حسب الكوزينة وعلى حسب الصباغه اللي عندي في الدار. وما راه فيهم les motifs بزاف بزاف، فيهم les couleurs وفيهم les motifs انت واللي بغيتي. صافي، هاد البليصه هادي كما قلت لكم هي اللي شي شوية كانت واكله الدق اكثر من هذيك اللي وريتكم، ماشي كاع مبوريه زعما متقوبه، ولكن شي شوية بداها ال pourrage، فهمتوا؟ راكم عارفين التلينجات منين كيقداموا، راكم عارفين ضروري، surtout هاد البويض هادو كيبداو كيضربهم داك الصدا وكيبقى كيبان فيهم. اما هي هاد la marque هادي البنات الله يعمر لها الدار، هاد la marque انا هي اللي عندي في ثلاجتي الكبيرة، الله يعمر لها الدار. الا كنتو بغيتو تاخذوا في الثلاج كنصحكم بهاد la marque هادي. ودابا غادي نوريكم ال papier وغنقول لكم شحال فيه من متر، وغادي نوريكم كيفاش ديروا تقطعوه. المهم البنات ال papier هو هذا، كيتسمى papier autocollant هكا، هذا هو الوجه ديالو راه وريت لكم هو هذا ياك. وهنايا الداخل ديالو اللي هو الظهر ديالو كيكون فيه العبار بحال هكا، كيكون فيه بحال هكا ال métrage وهداك الشيء. نتوما كتقطعوا ملي كتحطوا قبل ما هذا كتعبروا وكتحطوه وكتعبروا فين. شديت انا كنشد بالمسطره، ها هي عندي، هذا ال matériel ديالي ديال الخياطة ياك، والستيلو بحال هكذا. صافي، وكتراسيو نتوما فين بغيتو، كتقطعوا بالمقص عاد كتشدوا وكتلصقوا عادي جدا البنات. شتي ها نتوما نوريكم بحال هكا عادي، وكتبداو كتقطعوا. هو من الاحسن، هو الوجه ديالو هو من الاحسن انكم سميتو يكون معكم شي واحد اللي يعاونكم حسن، لان الحاجة اللي كتلصق كيخصها تجي البنات مقاده لاصقه على ديك la surface، ما يكونش فيها داك التبواق وما يكونش فيها داك التكماش، فهمتيني؟ من الاحسن لا لقيتو شكون اللي يساعدكم من الاحسن. انا ما عندي حتى شي حد اللي يساعدني، عندي الله عز وجل. donc سميتو كنقضي كلشي راسي كما كتعرفوا، اي حاجة في داري انا راني كنصوبها بيدي وكنصوبها راسي وما تنتكل على حتى شي واحد يعاونني، ولكن راه كيجي رائع. دابا غادي نكمل هذيك la surface الثانية والثالثة ياك. انا déjà دابا داك البلاصة اللي عريانه مازال ما لصقتش فيها كاع، هي هذه غنقطع هكا وما غاديش يجي، وغنزيد واحد الطرف اخر. وانتم المهم انا وريتكم دابا الطريقة، ملي غادي نكمل غادي نوريكم النتيجة ديال التلينجه كاملة كيفاش جات. صافي البنات، بالنسبة لل rouleau انا خديته ب 560 ريال، هي شحال؟ 25 26 28 درهم باش خديته. كاين الصغيرة البنات فيه شحال؟ فيه 3 متر. هذاك ما قدنيش لان قبل ما نمشي عبرت العبار ديال الثلاجة الطول والعرض ديالها، وغير شفت العين عبرت شنو كاين. عرفت بان ال métrage كاين في ال rouleau ولكن ما غاديش يقدني. donc كاين ال rouleau الصغير ديال 3 متر وكاين ال rouleau الكبير اللي هو هذا ديال 5 متر. انا خديت ديال 5 متر باش يقدني، وكنظن انه غادي يشيط، هو غادي يغلف ليا وغادي يشيط. صافي، نتوما على حسب كما قلت لكم la surface، ممكن انكم تغلفوا حتى الثلاجة الا عندكم كبيرة وبيضه وبدا كيقيسها حتى هي ال pourrage ولا gris وتخبشات لكم ولا تقشرات لكم وبغيتو تعاودوها، ممكن انكم تعبروها مزيان. انا كنعبر انا بوحدي، كنعرف نعبر وداك الشيء كله كنديرو بوحدي وكنجيب العبار اللاصق الحمد لله. نتوما ممكن انكم ديروا بحالي، انكم تعبروا راسكم. راسكم، واخا الثلاجة كبيرة عبروا الطول والعرض ديالها وكل شيء، وغتمشيو وغتاخذوا يقدكم واحد جوج ولا ثلاثة د الرولويات الا كانت كبيرة على حسب. غير جيبوا العبار لاصق باش الا مشيتو حتى ما قدكمش ال papier وبغيتو ترجعوا البلاصة اللي خديتو تلقاوه بعدا، يعني تلقاوه، ماشي تمشيو تعبروا عبار ناقص ومنين ترجعوا عند السيد تلقاو ال rouleau ما كاينش وتصدقوا ضايعين، تصدقوا داكشي كله اللي لصقتو تصدقوا مزولينو وضايعين فيه، ما غيلاق لكم حتى شي حاجة. راكم عارفين les autocollants الا مشاو حتى تحيدوا من بلاصتهم ما كيعاودوش باقي يرجعوا. صافي البنات، المهم طولت عليكم، كنظن انكم فهمتوني، حاولت انني نشرح لكم كل شيء وانكم حتى نتوما تستافدوا. سمحوا لي ما صورتش لكم من ال début، والله ما كنت غنصور لكم حتى الاخر لحظة، وانا نقول علاش لي ما نشاركش مع البنات كما قلت لكم هاد l'astuce ولا هاد الحيلة ولا هاد الحاجة الزوينة باش نتوما تستافدوا. حنا دايرين اليوتيوب ولا هذا الا كنا غادي نفيدوا مرة مرة شي حاجة غتستافدوا منها وتعمل فائدة على الناس كاملين. المهم البنات، هذه هي النتيجة النهائية ديال التغليف ديال الثلاجة ولا التليليجه لان غير صغيرة. هذه هي النتيجة النهائية. غلفت لها حتى الفوق ديالها لان شاط ليا ال papier، ما كنتش غادي نغلف لها هذا الفوق هذا لان اصلا دايرة واحد الزويف عليها هنايا. فاش شاط ليا ال papier وانا نغلف هنا. دابا راه شاط لي في كل شيء، ماشي شاط لي زعما حتى من ال rouleau شاط ليا منه. شوفوا هذا الفوق هو هذا ديال القدام ديالها اللي déjà كنت وريتكم. خليت غير هاد la partie ديال ليديات ملي كتحل وتسد هما اللي خليت. ها نتوما شوفوا كي جات زوينة، انا بعدا شخصيا عجباتني. شوفوا تبارك الله تغلفت من داك الشرفاع، يعني بحال هنا بحال هنا بحال هنا. نوريكم الجهة الاخرى حتى هي. ها نتوما شي تبارك الله كتغلفات جات رائعة جدا. وصافي هذه كما قلت لكم هي النتيجة النهائية. كنتمنى حتى نتوما الا عندكم شي حاجة بحال هكا باغيين تغيروها ولا تبدلوا لها المنظر ديالها ولا هذا، انكم تشريو ال papier وعطيو الكانه والخاطر في حقه وراه فيه الوقت. انا راه دوزت فيه شحال ارتاحيت وعاوتاني j'ai repris عاوتاني وكملتها. ها هي ديال النتيجة النهائية، واللي ان شاء الله غادي دير شي حاجة بحال هكا كنقول لها مسبقا بصحتك وبراحتك. شي تبارك الله جات زوينة وصافي. المهم هادشي كله باش نشارك معكم وباش نتوما نشجعكم ونعطيكم فكرة على التغليف كيفاش كيجي وعلى ال papier وعلى كلشي وصافي. كنقول لكم من هنايا الى اللقاء في فيديو قادم باذن الله. مع السلامة، bye bye.